مجنون الفيحاء. يقولون ماذا ترى فيها؟ كفى من حبك من روحك تعطيها. ماذا تراني أقول والفيحاء جهلتم معانيها. هي طفولتي، هي انتمائي، سمائي، أرضي، ومائي. في ربوعها خلقت، تربيت على أيديها. هي طرابلس الأم الحنون، هي الضحية ونحن الجلادون. هي الفيحاء وأنا بحبها مجنون. زرعوا فيها الأحقاد والفتن، نزعوا جذورها من الوطن، سموها كابول قندهار، جعلوها مسرحا للكبار، قتلوا أمنها وأمانها، أبعدوا عنها جيرانها، قطعوا فيها أشجار الليمون، صادروا من أسواقها عطور الصابون. هي الفيحاء تبقى وأنا بحبها مجنون. طرابلس لي وستبقى، وإن كنت فيها أذوب وأشقى، أزرع في ترابها أحلام، في حقول تملأها الألغام. لكن مدينتي ليست معسكر ولا ملكا لذلك الأزعر، الوشم على صدره مباح ويصرخ في الناس الله أكبر. متى تتوارى الليالي المخيفة؟ لا نهاب رصاصة ولا قذيفة. متى تعود إلى أهلها الروح الطريفة؟ ويجد الشباب عملا أو وظيفة. قصة طرابلس اليومية ملخصة في هذه الخبرية. طرابلس هذه العروس الصبية معلمة في مدرسة رسمية، فقدت أخاها برصاص قناص وسرقت أباها الحروب الأهلية. تصحبها أمها إلى البازركان، سوق أخبر عنه الزمان، تبحث عن قماشة لفستان الزفاف، عسى زفافها ينسيها الأحزان. يستقبلها في السوق تاجر عتيق، كان لأبيها خير صديق. تتوالى الجولات مع مرور الزمن، ودكانه الصغير يدفع الثمن. يقول لها ببسمة أبوية: خذي ما شئت مني هدية، واذهبي إلى جورجيت الخياطة، أرملة تعيش في فقر وبساطة، تعمل من الصبح إلى العشية كي تدفع لأطفالها الأقساط المدرسية. خطيب العروس مهندس موهوب يعمل في دولة عربية، يأمل دوما أن يعود في يوم الفرح المنشود. وإذ في يوم الزفاف معارك كبرى تسود، يلغى عرس طرابلس وتذبل كل الورود. هذه طرابلس اليوم تبحث عن سعادة رغم الأسى، طموح أطفالها السلام، طريق سالك إلى مدرسة. لكنها ليست كل الحقيقة، ومعلومات الإعلام ليست دقيقة. سنجد فيها جمالا ونورا إن نظرنا جيدا في الصورة. إن سألتم عن طرابلس نحن الشباب، فاسمعوا منا هذا الجواب: طرابلس كنز لم يكتشف، هي ابنة الوطن التي بها لم يعترف. معرضها عظيم، قلعتها منارة، علم، تاريخ وحضارة. مهملة، متروكة، رغم غناها لا تعرفها حكومة ولا وزارة. طرابلس السلام والتقوى، الحب والإيخاء والنخوة. طرابلس الأمن والأمان، طرابلس انفتاح وإيمان. وجوه الناس بالطيبة نوارة، بضيقها وسعت بهم الحارة. مدينة الأصالة والوصول، وفرح الضيوف مع كل زيارة. مدينة الإيثار والكرم، وتبادل الطبخات بين الجارة والجارة. طرابلس بالحلويات أسطورة،
يقصدها الذواقون من أقاصي المعمورة. وإذا الضيف طريقها ضل بعبق حلاوتها استدل. وإن سألت عن سر جمال الكون يوما قد مر الكون بالفيحاء تحلى. للبساطة في الفيحاء معنى وقيمة، جعلنا من صحن الفول في الصباح وليمة، فنجان القهوة في الميناء احتفالا، وكعكة رمضان في السحور عظيمة. أينما ذهبنا صادفنا الأحبة، في أوضاع صعبة أو مستتبة، في المقاهي في الأسواق نلاقيهم، في عزمي والميناء والقبة. هذه مدينتي أحبها كما تكون، جمال البساطة ومنارة العيون، هي الفيحاء تبقى وأنا بحبها مجنون. يقولون ما أبقاك والأمور ليست سوية، فلتبحث عن نفسك من جديد في عيشة هادئة هنية. فأقول طرابلس قضيتي، مدينتي هي القضية، سجلي طرابلسي ينبض في قلب الهوية. إن عاشت طرابلس عشنا معها، وإن ماتت متنا سوية. خلقنا الله هنا ولم يسئ التقدير، للبناء للنهوض للتغيير. لن نترك لأولئك القرار، نحن هنا نحدد المصير. تأشيرة السفر في يدي والرصاص يصرخ في السماء، رميت التأشيرة من يدي عساي يا ربي ملهما. وما رميت إذ رميت، ولكن الله رمى. إن بلغت في التعبير أو أمعنت في المضمون، نتيجتي هي التقصير تجاه زهرة الليمون. هي الفيحاء تبقى وأنا بحبها مجنون.